اول حاجه من بسبب سلوك المصريين في الخارج، وتقول هو مش عايزني عنده ليه؟ ما طبعا مش عايزك عنده، ومحدش عايزك عنده، ده انت الخلايجه بيرحلوك، بتوع دبي وبتوع السعوديه بداوا السعوده، وبداوا بقى دلوقتي ايه، لو مش هشغل يعني لو مش هقدر اجيب سعودي في المنصب ده هجيب هندي مصري. لا مصري، لا المصري بتاع مشاكل، المصري مش عارف ايه، حتى جيرانك اخواتك، ده انت حتى الخليج قافل عليه، مش بقى امريكا واوروبا، لا ده انت حتى الخليج قافل تاشيراته عليك، حتى الخليج قافل عقود العمل على المصريين، حتى الخليج بقى بص الكويت، كميه التنمر للمصريين في الكويت دلوقتي بقت رهيبه، بقت علني كده، وزاره الهجره السيتي دي بتقعد تطلع تقول المصريين بيجوا ياخدوا شغل الكويت وبياكلوا مستقبلهم وبيشحتوا هنا فانت حتى العرب اللي المفروض انت منهم وهم منك مش طايقينك، عايز الاوروبيين والامريكان والاستراليين والكنديين يقبلوك. التعليم عندك تعبان رايح في 60 داهيه، كل الناس عارفه ان الجامعات بتاع كل الدول دي عارفه ان في جامعات بتاعتك، الجامعات بتاعتك جامعات حتى الشهاده بتاعتها حتى في مصر مش معترف بيها. ليه؟ لان الشغل في مصر مش بشهاده، الشغل في مصر يا بالواسطه يا بالفلوس يا بالرشوه يا بالبتاع. فانت دلوقتي لما تيجي تقول انا دكتور مصري وعايز اروح امريكا وبتاع، امريكا ما بتقبلكش ليه؟ انت بكل بساطه شهادتك ليس لها قيمه، لازم تيجي هنا في امريكا تعادل الشهاده بتاعتك وتعيد الدراسه تاني وتقعد سنه ولا اتنين تعادل الشهاده عشان توافق تبقى قدها قد البكالوريوس الامريكي اللي الدكتور بياخده هنا. فانت لا تعليم عندك تدي، بص الدول لما بتدي تاشيرات وبتدي هجره وبتدي بتاع عايزه ناس تبني المجتمعات، يعني امريكا بلد فاضيه فعايزه ناس تبني المجتمع، مش هيروح يجيب المصريين اللي هم اصلا سمعتهم وحشه، هو مهان في بلده، هو تعليمه زي الزفت، ثقافته زي عربجيه وبلطجيه وبتاع، انت والدماغ رايحه في 60 داهيه، اسهل حاجه عند المصريين يسرقوا، اسهل حاجه عند المصريين يسرقوا، ليه؟ انا ما اعرفش، احنا دماغنا وسخه قوي وذكيه جدا في الحرام وفي الوساخه وفي النتانه ليه؟ اوكي؟ فادي تمام؟ لو فاكر ان انت الحكومه الامريكيه او الحكومه الفرنسويه او بتوع اوروبا مش عارفين ده تبقى حمار.